عرفنا مع بعض في الحلقة اللي فاتت إنه في 3 يناير سنة 2009 أطلق ساتوشي ناكاموتو أول كتلة في سلسلة الكتل أو البلوك تشين الخاصة بعملة البيتكوين، واللي هي الكتلة الأكثر أهمية وغموضاً في البلوك تشين. وزي ما قلت لكم النظام المالي العالمي قبل التاريخ ده كان حاجة وبعده حاجة تانية خالص. طب معروف إن أي سلسلة لها بداية، كتلة البداية دي اسمها كتلة التكوين جينيسيس بلوك أو الكتلة 0 بلوك 0، هي أول حلقة في حلقات سلسلة الكتل. يعني أي كتلة تانية على طول البلوك تشين هيرجع نسبها للكتلة دي. الموضوع شبيه كده مع الفارق طبعاً بالبشر، يعني أي حد فينا بيرجع أصله لسيدنا آدم عليه السلام. نفس الفكرة هنا، أي كتلة نسبها أو أصلها الأول بيرجع لكتلة التكوين. البلوك تشين أو سلسلة الكتل بتاعة البيتكوين وصلت لكام كتلة بقى من أول كتلة التكوين اللي أطلقها ساتوشي لحد الدقيقة اللي أنا بصور فيها دلوقتي حالا؟ السلسلة دي وصلت ل 738,320 كتلة. طب ليه أنا بحدد قوي وأقول العدد لحد الدقيقة الحالية؟ لأن تقريبا كل 10 دقايق في كتلة جديدة بتضاف لسلسلة الكتل، وهنعرف ده بيتم ازاي بشكل بسيط في الحلقات الجاية ان شاء الله. لكن النهاردة عايز اركز على الكتلة 0. انا اشرف ابراهيم ودي حلقتنا الثالثة من سلسلتنا الجديدة عن العملات الرقمية، المخبر الاقتصادي كريبتو. لو ما كنت شفت الحلقة الاولى والثانية فضروري تشوفهم من هنا. الاقتصاد الرقمي Bitcoin is looking a little calmer today, but the question is, when will the roller coaster ride continue again? في نفس يوم إطلاق كتلة التكوين دي أول 2009، العدد الورقي الخاص بصحيفة ذا تايمز البريطانية كان منشور فيه مقال مهم بيتكلم عن فشل النظام المالي وقتها في جميع أنحاء العالم. ده طبعا كان في عز تبعات الأزمة المالية العالمية 2008، والمقال كان بيتكلم أيضا عن البنوك والمؤسسات اللي الحكومة البريطانية بدأت تتدخل لإنقاذها من الإفلاس. لكن المهم بالنسبة لنا هو العنوان الرئيسي بتاع المقال: Chancellor on brink of second bailout for banks، وترجمته المستشار على وشك بدء الإنقاذ الثاني للبنوك. ومقصود بيه إن وزير الخزانة البريطاني وقتها ألستير دارلينج غالباً هيضطر يتدخل للمرة الثانية لإنقاذ البنوك من الإفلاس. إيه علاقة القصة دي بكتلة التكوين الأولى اللي عدنها أو أطلقها ساتوشي في نفس التوقيت؟ لو دققنا في الكود بتاع الكتلة دي زي ما واضح قدام حضراتكم هنلاقي مكتوب فيها نفس عنوان المقال والتاريخ بتاعها واسم الصحيفة: Chancellor on brink of second bailout for banks، بالشكل اللي قدام حضراتكم ده. ساتوشي غالبا كان عايز يسيب رسالة يفضل يفكر العالم كله من خلالها بالهدف من ابتكار البيتكوين، وهو معالجة الخلل اللي موجود في النظام المالي العالمي في رأيه، واللي تسبب في أزمة مالية عالمية كلفت الاقتصاد العالمي تريليونات الدولارات. والغريب بقى إن الكتلة دي بخلاف أكتر من 735,000 كتلة طلعوا بعدها في البلوك تشين الخاصة بالبيتكوين، هي الكتلة الوحيدة اللي بتحتوي على كلمة أو جملة. لكن المثير للدهشة أكتر التوقيت نفسه. يعني لحد دلوقتي الموضوع ده لغز، إزاي نفس التوقيت اللي ساتوشي يطلع فيه أول كتلة ينزل فيه مقال تايمز ويتاخد العنوان بتاعه ويتكتب في الكود البرمجي بتاع الكتلة نفسها؟ علشان كده عدد يوم السبت 3 يناير 2009 من صحيفة التايمز يعتبر عدد مميز جدا. في تقريبا 8 نسخ بس اللي تم العثور عليهم، وسعر النسخة الواحدة دلوقتي بيتخطى $1,000,000. طب ايه الألغاز التانية اللي موجودة في كتلة التكوين اللي عدنها ساتوشي ناكاموتو؟ مثلا المكافأة بتاعة تعدين الكتلة دي كانت 50 بيتكوين، لكن ال 50 بيتكوين دول غير قابلين للإنفاق أبدا. ودي من الحاجات الغريبة برضه، ليه ساتوشي ساب ال 50 بيتكوين دول جوه الكتلة ولا يمكن تداولهم أو بيعهم؟ البعض بيقول إنه ممكن يكون عمل كده عن طريق الخطأ، لكن إزاي حد بنى النظام المعقد ده هيعمل الخطأ الساذج ده؟ وبالتالي التفسير المنطقي إنه تعمد يسيب ال 50 بيتكوين دول غير قابلين للإنفاق. إيه الهدف؟ الله أعلم، محدش يعرف. من الألغاز اللي مرتبطة بكتلة التكوين أو الكتلة 0 برضو إن الكتلة اللي بعدها وهي الكتلة رقم 1 ساتوشي عدنها بعدها ب6 أيام، يعني يوم 9 يناير. ودي حاجة غريبة لأن متوسط الفجوة الزمنية بين الكتل هو 10 دقايق، فليه عدن الكتلة التانية في السلسلة بعد 6 أيام تحديداً؟ البعض هنا بيقول إن ساتوشي كان لسه بيختبر شبكة البيتكوين علشان يتأكد إنها مستقرة، وفي نظرية تانية دينية بتقول
إنه تعمد تعدين الكتلة التانية في 6 أيام تأثراً بالكتاب المقدس وسفر التكوين المذكور فيه إن ربنا خلق الأرض في 6 أيام. ده كان مرور سريع على بعض الألغاز الغريبة المرتبطة بكتلة التكوين اللي عدنها ساتوشي ناكاموتو. في الحلقات الجاية إن شاء الله هنستكمل توضيح بعض الأساسيات المرتبطة بالعملات الرقمية، فخليكم متابعين. وفي العموم زي ما بقول كل مرة إن كل حلقة في السلسلة بإذن الله هتكون حوالي 6 دقايق بس علشان تبقى مركزة، وهتبقى إن شاء الله مرتبطة ببعضها بشكل وثيق، فأنصحكم ما تفوتوش منها حلقة علشان تفهموا أساسيات عالم العملات الرقمية بالكامل. عايز أقول بس إن الحلقة دي برعاية أبليكيشن رين، هو أول منصة مرخصة من بنك البحرين المركزي لتداول العملات الرقمية. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان تتابعوا كل حلقات. سلام.